السلام عليكم خواتي الاعزاء، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد في العالمين. خواتي الاعزاء، اليوم غادرنا مارسي ورانا رايحين لتولون. نروحوا لتولون، عندي صديقي ثماك نتلاقى معاه وان شاء الله نكملوا نروحوا اليوم لسان تروبي. وكاينه واحده اخرى اون فرونسي نسيت واش يقولوا لها، غاماتويل، وهي بالعربيه يقولوا لها رحمه الله. ان شاء الله نوصلوا وندير لكم لي فلوق شابين. نتوما واش دير؟ تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم وتضرب باللايك، وبعد الفاصل سنواصل. خوتي اليوم ما ديناش لوطوروت تاع البياج، اليوم ديت لوطوروت اللي ما فيهاش البياج. خوتي معناتها طريق سمبل همبل. انا كشغل رانا في الخضاريه هنايا تاع فرنسا، باليسترو. تحيه الناس باليسترو. المهم طريق شابه خوتي، لا ناتور، حاجه زينه. وشنو راني فرحان كي جيت منها، ما نكذبش عليكم، راني نديكوفري في البلاد وكاع. بصح زعما كي نولي ولا ما نوليش من ذي الطريق، جو نخلص لوطوروت ونجي في لوطوروت، ما نكذبش عليكم، لانه خوتي شويه صامته، شويه لي فيراج، شويه منا. المهم تكره حياتك شويه، بصح صافا ديكوفري. هيا ان شاء الله نوصلوا كاش بلاصه زينه. انا قريب نوصلوا تولون، بقانا 10 كيلومتر نوصلوا تولون، ومن بعد تولون نتلاقاو مع الحبايب نروحوا لسان تروبي. صلى الله على رسول الله. وصلنا لتولون خوتي العزاز. هاي الدخله هذه شبهتها الباتيمون تاع ساميزون خوتي. الله العظيم غير تقول الجزائر. المهم رانا في تولون خوتي، ربي يحفظ الجميع. دخلنا مدينة تولون خوتي العزاز، 80 متر قالت لك، وروح دروات. غيش صحيتي يا الشاطرة. أنا رايحين لاكا. أنا في مدينة تولون. خوتي مدينة تولون لقيتها دابري واش راني نشوفها كي مارسي. خوتي لازم لك الموطو، لازم لك تشبه المارسي ولا تشبه شويه المونبولي خوتي، ماشي المارسي نو. مارسي وين على برا. بصح انايا خوتي مثلا هذاك الجبل اللي راه اون فاس شغل شبهتو لهذاك الجبل تاع السات. كما راكم تشوفوا انا رايح لاكار. صحيتي يا شاطره، باش ابيكن قلت لك ندوروا على اليمين هي لاكار. نو ندوروا منها، قالت لك دور من تعرف خير منها. عندنا ثقه في الجي بي اس. المهم رانا في احياء تولون. المهم بعد الفاصل سنواصل. نطلعوا منا، طلعوا الفوق على لاكار الفوق. انا مانيش حاب ندير الباركن، مانيش حاب نباركي. منا سونس انتردي، ما انت نروحو منا. نسي نقاري هنايا ونعيط لصاحبي. خوتي انا في البلاصه اللي وريناها لكم قبيله، انا راني مقاري الفوق. صاحبي دوكا يجي شويه ويجي. المهم خوتي الاعزاز، اللي حاب يدير النصيحه تاعي ويحب يحوس ويديكوفري يجيب ماشي في لوطورو تاع البياج. بصح خوتي اللي يحب راه مزروب ولا عنده طريق ولا ماذا به يخلص البياج شويه خوتي، ويلقى روحو باللي فيت في يوصل. لنا ولا غير كبرت قريب في 60 كيلو نورمالمون، ميم با ساعه، ميم با 40 دقيقه، درت فيها قريب ساعتين. راكم فاهمين؟ المهم خوتي يجي صاحبي ومن بعد نشوفوا كيف نديروا بروغرام. صلى الله على رسول الله. ها في تولون خوتي، دائما تولون تلاقينا بصحابنا احبابنا قصرنا معاهم شويه. هاي الحمد لله والشكر له.
Metern halten Sie sich links, Avenue de la République. Jetzt هذه هي تولون خاوتي. انا نحوس على واحد المحل نشري منه ان شاء الله، ومن بعد يا ربي ورحمته نشري شويه ماكله شويه الاخر، نشري شويه ماكله خاوتي العزاز ونقلع سان تروبي ان شاء الله. نروح غاماتويل. غاماتويل قلت لكم خاوتي واحد العربي يسماها رحمه الله وهما يسموها غاماتويل، ومن بعد ان شاء الله كي نوصلوا ندير لكم التعريف تاعها. صلى الله على رسول الله. اضرب الله يا جدك ما تقعدش تشوف. خاوتي العزاز عدنا والعود احمد، كيما راكم تشوفوا رانا خارجين من تولون ورايحين الى غاماتويل ان شاء الله اذا حب ربي. صلوا على رسول الله. خاوتي تولون حبيت بك نعطيكم معلومه. تولون معروفه بالجبال كيما راكم تشوفوا خاوتي القدام، ومعروفه بالبحر. منطقه رائعه ثاني خاوتي ولا شابه، ما درتش فيها بزاف. شربت قهوه مع صحابي قصرنا شويه وقلت لهم هذاك هو الطريق. يا صحه خاوتي. عدنا حبسنا خاوتي هنايا في واحد بومبا ايسونس، عمرت ليسونس ديجا من قبل. حبس في هذا اونفاصل الجبال اونفاصل البحر من هنايا ايكيا هنا. نوقش ما نشرو ومن بعد نكملوا الطريق. صلوا على رسول الله. شوفوا خاوتي الطريق تاع سان تروبي، الناس قاع تروح تكومبي ثم. شوف رانا جايين يا سان تروبي، رانا جايين. خاوتي عدنا والعودة احمدو. خذينا ثاني طريق معناتها اخذنا الطريق تاع اللي ما خلصوش فيه البياج، لكن هذا الطريق احسن من الطريق الاول اللي جيتي من مارسيليا لتولون. معناتها هنايا كاين لوطوروت، كاين معناتها الطريق السريع. برك هذا وين دخلنا للطريق الفرعي، بصح كاين واحد المناظر خلابه هنايا محاينك ما شاء الله تبارك الرحمن. شابين احنا بلادنا ثاني شابه الجزائر، برك لو كان نخدموها شويه برك ونحاذروا عليها وما نوسخوهاش برك. صلوا على رسول الله. كش ما نلقى لكم مناظر شابين نصوركم. والله غالب راني وحدي خاوتي، راني وحدي، ما كاش اللي يشد لي الكاميرا ولا يصور لي ولا امه يسوق هو انا نصور. الله غالب معليش. ان شاء الله منا وجاي نولو نديرو جروبات ونخرجوا كيف منا نشوفوا الناس دالي ريستورون على برا. المهم الطريق شابه ما شاء الله. يا خاوتي تهلا بعد الفاصل نواصل. خاوتي وشنو هنايا في هذه الطريق هذه اللي من تولون لسان تروبي ولا انا نقولها رحمه الله غاماتويل. خاوتي شو راك جاي من ذراع الميزان وهبط لطريق الثنيه، شغل تمشي 30 40 ولي فيراج هكذا كيما راكم تشوفوا. ما عاد تسمى غير سايس على المسايس هنا، غير روح حبه حبه. يا صح. خاوتي اوريك وليد الحومه فرايبورغ، هذا بعيد عليا 50 كيلومتر. راك تشوفوا جايب الكرفان تاعو، الفيلوات، الدنيا مدنيه، وراه زادم كيما اخوه. رايحين سان تروبي. اطلق لاطا يا حبيبي. صلوا على رسول الله. اضربوا لايك خاوتي، دعمونا الرحمه على والديك. بقات 5000 باش نوصلوا 100,000. عندي بزاف ما قلت لكمش هذه. بقات لنا 5000 مشترك ونوصلوا 100,000. ديروا معنا شويه كوراج. على كل حال خاوتي كاين 90% يشوفوني وماشي مشتركين. انا هذه اللي مازال ما فهمتهاش. يشوفك وماشي مشترك ما على باليش. المهم ربي يهدي الجميع وربي يعطيكم الخير. دعمونا باش نوصلوا غير 100. انا حوست نوصل غير 100,000 ومن بعد صاي ما زدتش نقول لكم كاع 100,000 تكفوني صاي. ربي يوفق الجميع. المهم نوريكم طريق قلت لكم بمعوج 30 40 ما ديباسيش 50. هنا ما تقدرش تمشي فوق 50. وانا بقاتنا 12 كيلومتر هكذا خاوتي، 12 كيلومتر وحنا نمشيو هكذا. المهم احبابي بعد الفاصل سنواصل كاش ما نلقاو كاش مناظر خلابه.